السلام عليكم خاوتي خياتي، معاكم الجيريانو اللي العرايا كاع معاه يبانو. كيما راكم تشوفوا هذو ربعة اللي راهم في التصاوير، هذو يمارسوا طريقة النصب والاحتيال على الناس عبر تطبيق بريدي موب، مستغلين الارقام التالية. كما راكم تشوفوا الارقام هذو، يعني الناس اللي تعرضت للنصب او الاحتيال عن طريق بريدي موب وشاف واحد من هذو النوامر ولا شاف versa الدراهم تاعو في البريد، هذو الحسابات البريدية اللي راهم في الصورة قدامكم، يتقرب الى مصالح الامن بولاية الوادي. كما راكم تشوفوا خاوتي، هاي والله اللي تعرض للنصب ماذا به يتقرب لأقرب مركز شرطة او يروح لولاية الوادي ويقدم البلاغ تاعو. كما راكم تشوفوا خاوتي، هذو هما نتاع ميسيو، هذه اللي يقول لك oui monsieur واني هنا و verser وكي يجيك الكود. فهمتوا خاوتي؟ رانا نشرنا عليهم شحال من خطره. كما راكم تشوفوا هذو هما وجوه الشر، وجوه الشر هاي والله. المهم داروا لهم السلاسل الفضية والحنة الورقية وبعثوهم للبوهدمية. مازال لازم الناس اللي تعرضت للنصب والناس اللي تعرضت للنصب عن طريق هذه الحسابات اللي راهي ظاهرة أو الأرقام هذه اللي ظاهرة قدامكم، ماذا بيه يروح يقدم الشهادة تاعو وإن شاء الله فيها خير. كيما راكم تشوفوا خاوتي، هاي والله. والمشكل ثاني، المشكل راهم مش غير في هذو اللي راهم ينصبوا، المشكل ثاني راه في الشعب. ما تفيرسيش دراهمك، هذه انا الجيريانو راه يقول لكم فيها، ما تفيرسيش دراهمك مهما يكون، مهما يكون. تشري سلعة يا خويا، كي تلحقك سلعتك خلص، كي تلحقك سلعتك تقلبها تشوفها، من حقك تشوف سلعتك est-ce que مليحة ماشي مليحة، تقدر ترجع ثم تقدر تخلص. اما انت verser لي وباه ما تسرقنيش، ما كاش كاع منها. وما يغركمش بالسومة، بين الناس اللي راهي توقع ضحايا للنصب والاحتيال السومة، يلقاوهم دايرين شي صوالح يتباعوا في محلات بسومة غالية، وكيما نقولوه هو يستغل ذاك الموقف وينشر حاجة ما يبيعش، هو كاع ما يبيعش، ينشر هكا صورة، يدير منشور برك ويقول لهم باللي عندي ذي الحاجة وراني نبيع فيها وبالسومة قل من السومة تاعها d'origine، يعني بالك ممكن بالنصف. هنا الناس راهي توقع ضحية، هنا الناس كاين اللي ما يعرفش يقول لك انا نفيرسي له هذا باقي يسرقني، والمشكلة يهدر معاه بالتليفون normal كيما هكا، شغل يربي له لامان، يربي له لامان ويفيرسي له ضحية. المهم اخاوتي، هذا فيديو نداء للناس، ما تفيرسيش دراهمك قبل ما تلحقك سلعتك. المهم العالمية خاوتي، زيدوا لها شوية next، خلي يرشاو في البوهدمية.